نحن سنموت، كلنا سنرحل، ولسوف تتفسخ منا الأجسام، ولسوف نعم تذوب منا العروق وتضمحل العظام وتذوب، وربما اختلطت بتراب الأرض. أكثر من هذا، ربما وقع الإنسان في بحر فغرق فالتهمه حوت من الحيتان، التهمه حيوان من الحيوانات، إن في بحار هذا الكون أو في يابستها. نعم، ما أكثر من يقول طيب هذا كيف الله بده يحشره؟ السبع أكله، وهذا السبع بدوره تمثل هذا الكائن بجسمه. نعم، والسبع نفسه بعدين كمان بيموت. كيف بده يشعر؟ كلمة كيف أنا وياك بنحكيها لبعضنا البعض. أنا بقول لك كيف لأنه أنت عبد ضعيف مثلي، وأنت بتقول لي كيف كذلك. لكن كلمة كيف لا تقال لمن خلق الكيف، كلمة الكيف لا تقال لمولانا وخالقنا عز وجل. الباري سبحانه وتعالى يعيدك، يعيد الذرات التي تحولت منك إلى تراب أو إلى جسم كائن، أو هذا شأنه مو شأنك. نعم، هذا معنى قوله تعالى يأتي بكم الله جميعا. نعم، قال ورد أنه أحد الناس ارتكب في حياته معاصي كثيرة، كان مسرف على نفسه، قبيل وفاته صحى إلى شأنه ووضعه وتألم جدا من ماضي حياته. كان قبيل الموت جمع أولاده قال لهم أنا إذا متت تحرقوني حرقا تاما حتى يتحول كياني إلى رماد، وبتنتظروا يوم من الأيام شديد الرياح والعواصف، وتذرون نعم هذا الرماد في هذه الرياح، لأن الله نعم إذا أعادني سيعذبني عذابا كبيرا. إذا قدر الله هكذا، إذا قدر الله عز وجل على أن يعيدني فلسوف يعذبني عذابا كبيرا. نعم، واضح كيف؟ طيب، باري سبحانه وتعالى بيجمعه الرماد هذا كلياته، بيجمعه، يعجزه شيء؟ لا يعجزه شيء. الرياح جند من جنود الله عز وجل، ويعيده يوم القيامة ويحاسبه وبيقول له كمان ليش هيك سويت. والباري شأنه يا بيعذبه يا بيغفر له. نعم، الله أعلم. باري عز وجل ماذا يقول في أوائل سورة القاف؟ بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا، يعني بدنا نرجع، ذلك رجع بعيد مستحيل. كيف رد الله عليهم؟ قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. هذا هو الجواب، الجواب علمي هذا. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم، نعلم كم يتآكل التراب من أجسامهم، وكيف تتآكل ذرات جسومهم أيضا، نعلم ذلك كله، ونعلم كيف انتشر وكيف انتثر كل ذرة، وين مكانه وين مكانه وين مكانه. وعندنا كتاب حفيظ يحفظ أماكن هذه الذرات وكيف تحولت وكيف استحالت. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. ماذا بقي؟ بقي أن يجمعها الله عز وجل ويعيدها إلى جسد وعظام وعصب ودم. هل يعجزه هذا؟ كما يتم هذا في الأرحام اليوم، يتم ذلك حسب مشيئة الله سبحانه وتعالى غدا. نعم، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.